والقطاعات لحتى نكرمهم، إضافة لمجموعة من الفنانين في فندق ديفان. وطبعا نحن بنفرح كثير بتواجد قناة زاغروس معنا. اليوم مهرجان مؤسسة سوسن العالمية، دايما هي كمؤسسة تهتم بهذا المجال في أربيل وبكل محافظات ثانية دهوك زاخو، عبارة عن تكريم بعض الشخصيات مميزة بالأربيل أو بمحافظات الأخرى، وكمان مشاركة فيها جزء من فنانين وفنانات اللي موجودين يشتغلون معايا كملحن أنا الكوزاير، وكمان في عرض الأزياء. وهذا ال event يعني مكونة من مجموعة فعاليات، وهذا الشيء جميل طبعا لتطور الثقافة والفن في البلد. ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه مو أول مرة احنا نكون معاها، دائما نكون معاها ايد بإيد. تعرفون لبنان والعراق واحد.